أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا النهاردة مع برونكينج لعلاج السعال لدى الأطفال والكبار. في رحلتنا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية اللي بيشاهدونا في كل مكان، مشكلة الكحة والسعال بتأثر بالسلب على عضلة القلب، كمان بتمنع النوم وبتؤدي إلى إرهاق زيادة عن اللزوم. النهاردة في رحلتنا مع برونكينج الأطفال والكبار، لو جيت أتكلم في رحلتنا عن الاسم العلمي لبرونكونج أو التركيبة، هي شمرة شائعة والإضافة إلى العسل والجوافة والزيتون والزعتر، مكونات خماسية لبرونكينج طبيعي 100%، آمن للأطفال والكبار. لكن القاعدة الأساسية استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء، حيث يحتوي هذا الدواء أو المكمل العشبي على شمرة شائعة العسل وجوافة والزيتون والزعتر. والشمرة الشائعة هو نبات عطري بينمو في مناطق حوض البحر الأبيض المتوسط. أحد مكونات هذا الدواء طعمه بيشبه اليانسون، بيستعمل في علاج التهابات الفم وطارد للغازات ومعالجة السعال والاضطرابات الهضمية وإفراز الحليب عند المرأة. كمان العسل هو مادة غذائية حلوة لزجة ينتجها النحل، بينتج النحل طبعا العسل من إفرازات نباتية سكرية، بيتم تخزين العسل في هياكل شمعية تسمى أقراص العسل. أما الجوافة تتكاثر ثمارها في المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية، ويتراوح حجمها من حجم صغير كحجم المشمش إلى حجم كبير كحجم طبعا التفاحة، وبيستخدم في صناعة طبعا حاجات كتيرة. كمان بيتم معالجة الإسهال وبيخفف السعال. كمان أحد المحتويات المكونات الهامة لهذا البرونكينج، هذا المنتج بيحتوي أيضا على الزعتر، وهو نوع من أنواع النباتات المزهرة بيستخدم في علاج الالتهابات الفطرية. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مكونات طبيعية لبرونكينج. حد يقول لي ايه الاستخدامات؟ بالاضافه الى علاج الكحه والسعال بيستخدم كطارد للبلغم ومهدي كبير للسعال. ايه هي موانع استخدام برونكينج؟ اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، ليس لديها اي موانع الا فرط الحساسيه لاي من مكونات هذا الدواء، وكمان لا يستعمل للاطفال اقل من 5 سنوات. للاطفال فوق 5 سنوات برونكينج آمن وفعال. ايه هي احتياطات استخدام برونكينج؟ اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، لا ينصح باستخدامه خلال فتره الحمل والرضاعه الا تحت اشراف طبي. في اعراض لبرونكينج، ممكن اسهال، ممكن صداع، لكن تدخلات دوائيه مهمه جدا، استشير الطبيب او الصيدلي قبل استخدام هذا الدواء. قول له على كل الادويه والمكملات الغذائيه قبل استخدام هذا الدواء. برونكينج آمن وفعال، لكن مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي. الجرعة الاعتيادية طبعا الموسبة هي 15 مللي جرام من مرة إلى 3 مرات للأطفال والكبار. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية، لكم منا كل التحية. مع برونكينج الحياة أفضل بكتير، في منها إشراب طبعا، وبيحتوي هذا الدواء على مكونات طبيعية. لبرونكينج مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي. طبعا من أدوية برونكينج عندي البلسم للصغار والكبار، وبرونكينج للكبار. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية، لكم منا كل التحية في برنامج روشيتا الحياة أفضل بكتير.